السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله صباحكم بكل خير. اليوم اللي فازوا من الأغنام ومن الأبقار يكرمونهم اليوم تكريم السلالات اللي فازت. هذه سلالة الحليب هذه ما شاء الله، هذا مكرم. أهلا أهلا أهلا. هذه اللحوم اليوم بيكرمونهم ما شاء الله تبارك الرحمن. السلام ورحمة الله. كل هذول بيكرمونهم أصحاب الأكباش الأغنام، هذا لهم. يا هلا يا هلا يا هلا ما شاء الله تبارك الرحمن. سعادة الرئيس سأبيع لك اليوم فحل بنيقيد ما شاء الله تبارك الله. تشتهدوا هذا السردي ما شاء الله، هذا السردي، هذا الأول ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا الأول سردي، الأول على المغرب، الأول على المغرب عام 23 2020 23 ما شاء الله ما شاء الله. الأول على المغرب في سنة بوجاعد. شوف ابو جعد ايه هذا السلالة، ايه هذه كلها سلالات مغربية، كلها سلالات مغربية أصيل. ايه هذا صنف تمحضيت في كل البارح. اي نعم. كنا عند ميمون والإخوان وربي صنف تمحضيت ما شاء الله ما شاء الله. جميل، يصبر لي البرودة والحرارة وكل شيء ما شاء الله ما شاء الله. هذا صنف بنيقيد، خليه يدور منه. ايه ما شاء الله. اهلا يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا. انت بلا يعفك، انت بلا يعفك. 135 كيلو حي هذا. هذا 135 كيلو. واحد اكبر ما هو قادر يلف. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا الدمان. هذا دمان اللي يعطي 2 3 توائم عالية مرتين في ما شاء الله ما شاء الله. تصوروا هذا خالد ما شاء الله. سلالة بني كيل 135 كيلو. اي نعم 135. السن العمر احسن من ناحية جودة اللحوم، ايه من احسن الاصناف المغربية. هذا صنف الدمان هذا صنف 2 3. هذا الصفات الانتاجية يعني انتاج يعني اصفر كسلالة ما هو يعني 156 كيلو. العمر عمره كم؟ كانوا عندنا دمان اللي بغيت نشاهدنا مرحبا. الله يحييك الله يحييك. نجي نشري في الجعل ان شاء الله من عند بإذن الله ان شاء الله نتشرفين ان شاء الله يبارك فيكم. هذا من الناس اللي بناوا الجمعية، عضو مجلس إداري، كاتب الجمعية 87 1987. الجمعية عندها واحد عمر وواحد سمعة يعني ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. ولكن تلاقات بالإيجابي هما اللي انتم اهلا وان شاء الله. جزاكم الله خير ويكتب. سعادة الرئيس، وهذه سلالة مغربية. هذه سلالة مغربية، سلالة الجبال الجنوبية. ايه عندها صوف اللي ثمنها جد غالي، صوف بيضاء بدون صباغ. هذا صنف أسود. الصوف ديالو يمكن دير حتى هذا صنف الماعز موجودة في هذه سلالة مغربية. اي اسمها سلالة السوداء. ايه نعم. هذه سلالة البرشا. ايه ماشي. هذه سلالة درعة الواحد درعة. سلالة جميلة. حليب، هذه حليب، سلالة حليب هذه فيها حليب. بس هي اغلب اللحوم طعم ولا هذه تشبه للغزال. غزال. سلالة غزالية. هذه منطقة الشرق. هذه غزالية. في الأماكن الفاحلة. هذه بني عروس عاد. هذه سلالة بني عروس. هذه سلالة فيها حليب هذه سلالة حمراء. كاين سلالة أخرى اللي أعداد قليلة ويلا هذه 5 سنين اللي بدينا وما يمكنش مع
اليوم تكريم الفائزين، أفضل السلالات بالأبقار وأفضل السلالات في الأغنام. طبعا سلالات لحوم وسلالات حليب. سعادة رئيس الجمعية الوطنية لمربي الأغنام والماعز. طبعا هذول الفائزين بأفضل السلالات اللي هي إنتاج لحوم وإنتاج حليب، اللي كرمهم الوزير. وهذه الأبقار أفضل سلالات الحليب واللحوم. سلام عليكم. أهلا يا هلا بكم. ما شاء الله، هذه أفضل السلالات عندهم، الفائزين بمنتجات الحليب واللحوم. يا هلا بكم يا هلا، يكرمهم الوزير الآن. ما شاء الله، هذا السردي، هذا ابو جعد، والتمحيض بنيكيل والدمان والبيضاء الجبلية. هذه كلها سلالات مغربية. والدرعة، الغزالية، بني عروس، والحمراء. أقول يا فارس، حرصهم اللحوم الحمراء والحليب فقط. فعلا، لأن هذه هي أساس الأمن الغذائي عندهم. اليوم وفرة المنتجات والإنتاج المحلي هنا في المغرب مطلب كبير أساسي مستهدف. مرحبا كوباك. العمل والمجهودات اليومية والمتواصلة، وكذلك نجهد المساعدات من طرف الفلاحة والصدر التنمية الحيوية والمياه والغابات. كذلك التدخل ديال القطاع الخاص ديالنا في الإنتاج اللي تينتجوا الأعناب المركبة، كذلك ما شاء الله. أفضل خروف الإنتاج الحيواني يكون إنتاج الحليب ولا اللحوم الحمراء؟ عندنا الحتسي، اللحوم الحمراء والحليب فقط. اللحوم الحمراء والحليب، 30 مليون راس، واللي كرمهم الوزير. 3,200,000 راس ديال الأبقار، 20 مليون راس الأغنام، 20 مليون، 6,200,000 ديال الأسد، 200,000 ديال الجمال، 1,500,000 ديال الخيول والإمار والبغال وما إلى ذلك، وتقريبا 400,000 جبح ديال النحل لإنتاج العسل. وهذا الشيء ماشي سهل. اليوم الفلاحة والكسالة ديالنا الحمد لله تتوصلوا لنتائج، تبقى النتائج اللي كيتوصلوها الفلاحة والكسالة في عدة بلدان خارجية ومتقدمة. هذه المهنة ديال الإنتاج الحيواني هذه عشرات السنين، وهذا الشيء شهادة ديال حكام دوليين، لأن تتعرفوا بأن هذه المباريات الوطنية لتحسين النسل كيجيو حكام دوليين مختصون في السلالات اللي كيحكموا فيها،
وهاد مدة هاد السيمانة هادي الأخوات والإخوان اللي شرفونا وحضروا معنا من البداية ديال الأسبوع راهم شافوا كيفاش خدام الدوليون تيحكموا ما بين الأبقار والظلمات والعجلات وجميع الحيوانات اللي غادي الفائزين منهم غادي نقدموهم باستراتيجية ديال الإنتاج في بلادنا. وهنيئا لنا بالخصوص بالفلاحه والكساب ديالنا اللي هما هازين الاعلام ديال الفلاحه وديال الكسب في بلادنا، واللي هما تيكونوا وحده من الركائز الاساسيه ديال الانتاج وديال الاقتصاد. المملكه السعوديه فشرفتنا، اهلا وسهلا في بلادكم الثاني المغرب. شكرا لكم، شكرا، يفرحون بنا والله، الله يجزاهم خير. إذا بعد قليل لازم يا فارس تسوي لنا بسعودية نفس هالمرة. ابشر مع رئيس التنفيذ. لازم تزينون لنا مثله. ان شاء الله. عالي المرتبة غادي يشرفنا في حلبات المباريات الوطنية لتحسين النسل والإنتاج الحيواني باش يفرقوا ويوزعوا الجوائز على مختلف مربين. طريقتهم ان كل فائز يحطون عنده حلاله ويستعرض قدام الناس. هذه الطريقة. السلالتين هذولي هن اللي شفتهن هن يعني جازل لي الصراحة، اللي هي السردي وبوجعد. السلالتين ذولي حجمهن لا يوصف. لا إله إلا الله، ما شاء الله تبارك الله. كل صاحب خروف جالس انه رعيب جنبه. جميع القنوات جايه. وين غتفوز بها انت؟ الله يسلمك. يقول الجائزه الكبرى انكم جيتوا عندنا. الله يكبر بيك. الله يسلمك. انتم كذلك، انتم ضيافتنا. الله يسلمك. الراس والعين. شكرا لك، شكرا لك. يفرحون، حنا ما لابسين ثيابنا، يفرحون لا يشوفونا سعوديين. وشعورك بالفوز؟ يعني يعتبر عندك الحين افضل خروف في المغرب. احسن خروف في المغرب. ايه لسنة كاملة. السلالة مزيانة، السلالة تبارك الله مليحة. ايه. كم له الحلال عندك هذا؟ كم له من سنة عندك؟ عامي سنتين. شحال انت كساب؟ ملي زدت كم لك كساب؟ كم لك؟ تعلب وهكذا. وريت انا بعد والدي. وارثها من والده. وارث. ايه من والده. وليد انا ستو كساب، انا عند كساب. ابوه كساب والحلال مسكوه وبعد. ما شاء الله ما شاء الله. كيف طورتوا لمن وصلت لهالدرجة؟ كيف؟ شلون؟ كيفاش طورتوها؟ كيفاش وصلتوا لهذه الدرجة؟ شريت لي الكوالا السلالة. دخلت في الجمعية الوطنية. دخلت في الجمعية الوطنية 1988. 1988. يقول دخلت تبع الجمعية وهم اللي ساعدونا تطور بالسلالة. 20 كيف ساعدوك؟ ايش قالوا لك يعني؟ ايش كلموك؟ قالوا لي هاك الساعة كنا عنا نتقيدوا. دخلنا 40 ترغلة 60 عجا. 60 خروف. 60 خروفه. خروفه. ايوا من صابيهم قيلتين قبل مني شريت بحوله. الكسابه اللي قبل مني انا. وانا طورتها تهليت. ما شاء الله ما شاء الله. يقول طورت، مشيت على كلام الجمعية الوطنية. نصائح التقنيين نصائح التقنيين. خبراء في سلالة الصرية. مهلين في ذاك، يعطيونا الدواء، تعطيها الصحي وتعطيها التقني.
كيجيو يداومونا الغنم وحنا طورناها وعجبنا تبارك الله طلعنا. ما شاء الله ما شاء الله. الف الف مبروك. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. من هذا المنبر شكر خاص للجمعيه الوطنيه لمربي الاغنام التي اوجدت لنا اطر وخبراء اوجدوا لنا نخبه من الكسابه لوصلوا لاعلى مستوى من المنافسه. والجمعيه الوطنيه اعطت اشعاع وطني ودولي لجميع السلالات في المغرب. ما شاء الله ما شاء الله. الله يحييك. هناك مقوله ان تنقول ان الله جميل يحب الجمال، وحاب الله هذه السلاله ديال الصردي بالجمال ولقبت باجمل السلالات. اقول لك ان هذه المواصفات جميله. كمل لك؟ كمل. هناك مقوله ماثوره اي نعم جسدت لنا بعض المواصفات السردي. يقال هذه المقوله تقول انه يمشي في سواد ويأكل بسواد ويرى بسواد. ويرى بسواد. ايه عيونه وفمه ورجليه وديه كلهم فيهم سواد. ما شاء الله ما شاء الله. خروف القرون تكون على شكل حلزوني مخصص بالابيض. بعض المواصفات ثم هناك الحجم كبير واللون الابيض والصوف يكون عنده الصوف عنده مواصفات خاصه. تعلف الانواع اللي تعلفها ذره وفول وفول فصه وشعير. فصه وشعير. الفصه وش الفصه؟ مكعب ميبس البرسيم ميبس يابس. ايه أربعة بحال تبن. طيب الحين شعير تحتوي على بروتينات وذره ذره ايه فول وفول وتورته نوار الشمس. ها؟ نوار الشمس. ايه وش بعد؟ وش بعد؟ مكعب علف مركب. مركب. ايه المركب تنعلفوها شهر. ها تكميلي يعني تأميلي بالشهر. ايه كم بروتين تستخدم؟ 17%. 17% بروتين 17 يعلفوه. نعلفوه الغوص صغير داك الصغير اللي لا تزاد عنده 3 شهور. نعتمد صغير من يوم صغير. من هو صغير. ايه عنايه كبيره باش الخروف يوصل لواحد الحجم كبير وينمو واحد النمو لان كاينه مراقبه من طرف الاطر التقنيه. يعني من يوم هو صغير وهو معتني به. هو معتني به. ايه ما شاء الله ما شاء الله. هناك عمل جبار من طرف الكساب. الكساب يعني عنده العمل جبار لا ينام ولا ياكل ولا يتعب. صحيح. الله يوفقك. امين. الف مبروك. الف مرحبا. الله يسلمك. الحين السلاله هذه قريبه من بعض. هذه ابو جعد ديال السلاله. ابو جعد. قريبه من بعض. قريبه في العزون في المنطقه. ما اخوان جنبنا منطقه ابو جعد والمنطقه ديال الصردي. ما شاء الله ما شاء الله. الف مبروك. بارك الله عليك. الله يبارك لك. هذه سلاله ابو جاعد. هذا هو الكساب يسمونه الكساب. كم عمره؟ هذا عامين وغادي في 3 دابا. سنتين ونص. سنتين ونص. ما شاء الله. كم لك بهالسلاله هذه؟ شحال من السلاله راه من اقدم المربين ديال السلاله. حنا في الجمعيه الوطنيه من 87 1987. ما شاء الله ما شاء الله. وش استفدت من الجمعيه الوطنيه؟ الحمد لله حنا كنديروا تحسين النسل. تحسين النسل. ايه هو ملاش كنستافدوا حنايا دابا ككسابه، حيت الناس اللي هما مشاركين في الجمعيه ماشي هما الكسابه العاديين في السوق. كاين واحد الثمن شويه مرتفع، يعني طبقه على حسب الجوده مرتفعه. اللي اشتركوا بالجمعيه الوطنيه يقول حنا ارفع منهم. اطار منظم. اطار منظم. تحسنت السلاله عندهم وكذلك الادويه والتكوين ثم المتابعه. يتابعون معك. اي نعم. الترقيم اللي هو الوشم، يسمونه الترقيم الوشم. ما شاء الله. مرخبات النمو العبار ديال الخرفان من نهار كيتزادوا على 21 يوم كعاود ثاني يجي. ثم تقييم سنوي تكون واحد المباراه ديال اشغال اللجنه الوطنيه لانتقاء الوشم سنويا تقوم بجوله في المناطق اللي تختار احسن الفحول واحسن الكسابه. طيب الحين فاز افضل فحل هذا. افضل فحل. وين يودونه؟ هل يروح لمراح ثاني صاح
كساب ثاني يقرع من عنده ولا ما؟ اييه يروح عنده الاخوان ديالو يعني هو هو يبغى يستافد منه اولاده باش هو يعطي واحد النتيجه اخرى ان شاء الله من تيدوز واحد العامين باش ما يبقاش هناك واحد بحال العام الجاي دابا غنحيدو تيوليو بناتو بنات تجاوز الاقارب. حنا دابا تنخدموا بالدين ديالنا والتقييم ديالنا، يعني انهم متابعين الملاحظه متابعين النظر الدينيا ولا التقطيع التقني. كم عدد القطيع عنده؟ قطيع شحال ديال هذه 200 ما شاء الله ما شاء الله. تاع الراس من هذه ديال تحسين النسل ما شاء الله. 200 كاينه حاجه اخرى ديال التكاثر. عيد ولا 200 عنده 200 راس ما شاء الله. ابو جاعد ما شاء الله. شكرا. يا مرحبا. يا هلا بك. يا هلا. جازت في طريقتهم، يعني شو التكريم، كل الناس تشوفهم يدرون هذا صاحب الخروف، هذا هو الفائز. سعادة الرئيس هذا هو المسؤول عن الجمعية الوطنية. طريقتهم بالتكريم، المربي يصير كرسي لحاله وخلفه المسؤولين معه اللي إما ولده المسؤول معه من بداية التربية اللي يرشدونه ويوجهونه ويصيرون خلفه. هذه بداية يعني تكريمهم، يحطونهم كذا يعرضونهم قدام الناس، ثم يجي الوزير يكرمهم. أفضل السلالات الوزير هو اللي يكرمهم. ما شاء الله ما شاء الله. ديالكم الثاني، حنا فخورين باش يكون عندنا وفد من المملكه السعوديه. جوج مملكات اللي هي وصل معالي الوزير هو اللي بيكرمهم اليوم. ما شاء الله. استقبال معالي الوزير. صور بعده. ابشر ابشر ابشر. انتظار معالي الوزير. جميع القنوات حاضرة يتحمسون لهاليوم. انتظار سعادة الوزير، هذا الوفد السعودي في المقدمة. وصول سعادة الوزير. ارجع ورا يا ابو بكر. كاميرا هذه البشاره ما تعمروش علينا. نديروا النظام. شوي شوي شوي. بسم الله الرحمن الرحيم. هيدي تكرر على مين ضيق موالي ما بدنا نصوره. في عدد مقاعد كيف؟
إذا أخواتي إخواني مرحبا بكم وأهلا وسهلا وشكرا جزيلا للسيد وزير الفلاحة وزير الفلاحة والصيد البحري والتنمية القروية والمياه والغابات على تفضلهم دائما لإنتاج اللحوم الحمراء. هنيئا لنا بالملتقى الدولي للفلاحة بمكناس في رجوعه بعد 3 ديال السنوات ديال الغياب مع الأسف بسبب جائحة كورونا. الله يحفظنا ويحفظكم. بسم الله أعطي الكلمة لسي حسن أكديم مساعد بمديرية تنمية سلاسل الإنتاج مكلف بتنمية السلسلة الحيوانية. تحت شعار مخطط الجيل الأخضر من أجل سيادة غذائية مستدامة. حضرات السيدات والسادة، بلغ عدد الرؤوس المعروضة في رواق المواشي حوالي 600 راس موزعة كالتالي: 140 من أبقار الحلوب، 90 من إنتاج اللحوم، 200 من الأغنام، 130 من المعز، و8 رؤوس من الإبل. وعلى غرار السنوات الماضية نظمت وزارة الفلاحة والتنمية القروية والمياه والغابات بشراكة مع الفيدرات بمهنية للحوم الحمراء وجمعية الأغنام والماعز. كما عرفت هذه المبادرة وشاركت فيها 72 سبع أقسام يتوزعون على 73 من الأبقار يجبرهم بإنتاج الحليب، 30 غرف لإنتاج الأبقار إنتاج اللحوم الحمراء، 46 غرف للأغنام، 25 غرف للمعز، و4 غرف للإبل. وللإشارة فقد أشرفت على هذه العملية لجنة تقنية مشتركة وخبراء وحكام دوليين متخصصين في تربية المواشي. الآن تكريم الفائزين. إذا غادي نبداو. عندنا جوج ديال اللوائح ديال الجوائز. اللائحة الأولى تتهم سلالة هولشتاين لإنتاج الحليب، والسلالة الثانية تهم اللائحة الثانية تهم سلالة مونبيليار. سلالة هولشتاين بالنسبة للعجلات الغير حوامل، الأخت المربية فاتحة حنون من دائرة بن حمد. هذه هي الفائزة، هذه هي الفائزة. الله يستر. من تايلاند تعاونية سويس لتحسين نسل تايلاند، ولكن دائما من سلالة مونبيليار فاز البقرة بالجائزة الأولى ديال سي بناني ياسير. يكون الأبقار حلوب. هذه سلالة اللحوم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. هذه سلالة اللحوم. لا إله إلا الله.
أفضل السلالات اللحوم. ما شاء الله ما شاء الله، لا إله إلا الله، أحسن الخالقين، سبحان الله العظيم. هذه أفضل السلالات اللحوم. كذا من السلالات الحليب الحين اللحوم هذه. بسم الله الرحمن الرحيم. جوائز إنتاج الأغنام والمعز ولتذكير 13 مباراة بالتمارين من أجلها. وأعطي الكلمة للسيد بنود خضر لتقديم نتائج مباريات الأغنام والمعز. زيدوا شوية قدام، زيدوا شوية قدام، زيد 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 زيد. الله أكبر، سبحان الله العظيم، أحسن الخالقين. في دورة الخامسة عشر، وهنا لا إله إلا الله. كان حيزا على جائزة أحسن حي في سلالة الصديق في أستراليا. هذه سلالة اللحوم. 160 كيلوغرام. هذا الوزن سمات وصول الحروب الكريم. الله العظيم. تتبعها وزارة الفلاحة والسلية القروية وهي وزارات وقبل حادثة شهر التجديد فيها الجمعية الوطنية في مواد الأعلام والناس أول. إذا هناك السيد كتب أحمد يفضل منصة مشكور دائما مع سلالة. سبحان الله العظيم، لا إله إلا الله. الله أكبر. هذا اللي فاز بالسربي. إذا نمر كذلك سلالة وجعت، وهناك السيد شقيق محمد اللي فاز بجائزة أحسن فحل من تقديم خليفة. جائزة أحسن فحل من نصيب كساب ديال الناس في 11 مليون تقديم إجراءات فليتفضل مشكور. الوزن 133 كيلوغرام. لا إله إلا الله، أحسن الخالقين، الله أكبر. عن الوزن 123 كيلوغرام. فليتفضل مشكور. سلالة واحات بامتياز. ما أدري إيش يعرفونه. واللي عرفات تطور كبير من خلال قدرتها مع الإنتاجية. هذولا المربين الكسابة، هذولا أفضل السلالات عندهم. ما شاء الله تبارك الله. لا والو ما خلاص كنرجع ما غنشدوش كاملين. شوف شريف اجي عطون خويا اجي قدام شوف خويا خلي. المباراة الأولى تهم سلسلة الليموزين. صنف الأبقار. الفائز بالرتبة الأولى إنتاج لحوم. السيد خولي مصطفى من إقليم الوسط، فليتقدم. شكرا. ما شاء الله، هذا الأول. لا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله العظيم. السيد خولي مصطفى من إقليم الوسط. سبحان الله العظيم، لا إله إلا الله. المتوسط الرتبة الأولى السيد فرصة محمد إقليم الجديدة. السيدة محوجة من إقليم الجديدة. المحلية الفائز
السيد منصور البيض عن جهة عيون ساقية الحمراء. إنتاج فحل الموبيا وتسلمها السيدة أردا. هذه جائزة الأمير لأفضل مربي، الأمير محمد السادس. أهلا. معالي الوزير، شكرا لك لإضافة الإعلام السعودي وكذلك لشركة أونوك وكذلك لشركة ميرال. مرحبا بالاخوه السعوديين، انتم في بلادكم الثانيه، جد مسرورين باش نستقبلكم وباش تشاركوا معنا هنايا، وهذا معرض يعني مهم جدا وكنفتحوه وبين ان شاء الله السعوديه تكون دائما حاضره معنا، واستعراض ديال المنتوجات ديالها والدعم ديالها المنتوج المغربي كذلك. نوافقكم ان شاء الله في كل ما هو جميل للعمل على الاصناف الحكوميه. معالي كلنا عند سعاده الرئيس. تبارك الله عليكم. شكرا لك. يستاهلون. الجمعية الوطنية للمربي الأغنام والماعز، الصراحة أبدعوا. هذول الفائزين أفضل المربين، كذلك الجمعية الوطنية لمربي الماعز. حرصهم على سلالة الحليب واللحوم شيء لا يوصف. الوزير نفسه بكبره يجي يكرمهم ما شاء الله. هذه أفضل سلالة حليب. ألف مبروك ألف مبروك ما شاء الله. الله يبارك لك. بارك الله فيك. وين حلالك؟ وين هذه تبعك؟ هذه سلالة حليب. سلالة حليب مونبيليار. كم لتر يومي؟ لتر يومي هذه 35 لتر يومي. ما شاء الله 35 لتر يومي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله. تحلبها حلابة ولا حلابة ولا حلابة؟ ما شاء الله تبارك الرحمن. تحلب 35 لتر يومي يقول راعية ما شاء الله، بس متعود على حلابة. 35 لتر يومي ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. الله يبارك له. 35 لتر. والثالثة لأن الجوائز الأولى عاد قدمها السيد الوزير هذيك سلالة 35 لتر، وهذه سلالة ثانية الحين. الآن غادي ندوزو الجوائز الثانية. هذا شتاي؟ هذا الوشطاي. هذا شتاي. وهذيك سلالة الموبيليار. الموبيليار هذيك. بس نحتري صاحب. ذلك معنا الفائز في سلالة الحليب من الأبقار الهولشتاين. كم لتر يومي؟ تقريبا ما يعادل 40 لتر. 40 لتر في اليوم. 40 ما يعادل 10,000 لتر في السنة. ما شاء الله ما شاء الله. 40 لتر. البقرة أخذت المركز الأول من سلالة هولشتاين. قديمة السلالة هذه عندك؟ تعاونية كوباك. قديمة السلالة هذه عندك؟ كملة؟ من اسطبل. من المراعي. ما شاء الله تبارك الرحمن. الحليب وين توديه الحليب؟ التعاونية الأم، تعاونية كوباك. جمعية. تعريف ديال الاسم المبدل الحبيب، رئيس تعاونية هوارة، فلاح وكساب
ما شاء الله. وتابع للتعاونيات كوباك، التعاونيه الام الجمعيه هي شعار جوده، كل شغلهم الجمعيه ما شاء الله. الله يوفقك. الحليب وين توديه الحليب؟ تستخدمه بالبيت ولا لا هناك الاسطبل. كنا كان عندنا غسال السترن. التعاونيه الام كوباك كترسل الشاحنه تاخذ الحليب. تاخذ الحليب يوميا. كم لتر يطلع من مزرعك؟ كم لتر؟ طنين و800 ما شاء الله. كم بقرة؟ 70 بقرة. 70 بقرة يطلع منها طنين وكم؟ 70 بقرة اللي يوميا يطلع منك طنين و800. طنين و800 حليب يطلع من مزرعته يوميا. طنين و800 من 70 بقرة. 70 تقريبا. 70 بقرة ما شاء الله ما شاء الله. الله يبارك لك. حياك الله. الله يبارك. شرفنا بالاسم. إبراهيم. الله يحييك. شكرا لك. السلام عليكم. مرحبا باخواننا السعوديين في بلدهم الثاني. هنا شرفتونا، كنشكركم بزاف. وهذا شرف لنا. والسعوديه والمملكه المغربيه دولة خوا. صحيح. حياك الله. شكرا لك يا هلا والله. شكرا لك. ألف مبروك الفوز. ممكن ترسل لي أبشر. ألف مبروك الفوز. الله يبارك لك. أنت حالب 40 لتر هذه ما شاء الله تبارك. كنشكروا الجميع على التقدير ديالها وعلى المجهودات اللي كتبذل باش تطور جميع السلالات في المغرب ومنها سلالة الدمان. شكرا. يا هلا. اليوم احد متابعينا. يلا حيو. يا هلا والله ومسهلا. الحمد لله. من وين جيت اجل؟ جاي من الريف من الشمال المغربي من مدينه الناظور. ايه ما شاء الله. تابع سنابك قلت لا لازم اجي. الله يحييك. الله يحييك. يا هلا والله ومسهلا. هذا السونار آخر موديل يقول والفحص الحلال الخيل والأغنام والأبقار. السلام عليكم. السلام يا هلا. بالنسبة للإيكوغراف مشان فحص الحمل عند الخيل، الأغنام، الأبقار، بس يختلف على حساب نقولوا نحن الصوم. يختلف. مثل هذه للأغنام. هذه لا، هذه للأبقار. الأغنام صغيرة شوي. صغيرة على هذه. الأغنام للأبقار. ثم عندنا هذه بالنسبة لهذه للأغنام صون. يختلف على حساب الصون بس لو نفس الدور. الحين له نفس الدور. يقوم بالتفحيص. هذا آخر موديل هذا؟ آخر موديل. كم سعره؟ هذا سعره 27,000 ريال. 27,000 ريال. هذا 27,000 آخر موديل. السونار اللي يعرف له لازم دراسة صح؟ ما كلنا يعرف. يقول لازم دراسة يعني ما كلنا يعرف له. بس سهل الاستعمال هو. سهل الاستعمال. بس لازمك معلومات شوية صغيرة مشان تتعلم الفحص. هذا حق الأغنام. هذا حق الأغنام. وهذا؟ هذا حق الخيل. هذا الخيل. وهذا؟ هذا حق الأبقار. ايه ما شاء الله. هذا هو الجهاز. هذا زين مشان التشخيص. معلوم. هذه أجهزة السونار. مشهور عندهم زيت الأرقان. الحبة هذه الصغيرة هم اللي يطلعونه بس. هذه إحدى الشراكة المتميزة بين المملكتين. السيد رئيس الجمعية الوطنية لمربي الأغنام والمعز غادي يوقع اتفاقية شراكة ما بينه وبين شركة أميرال من المملكة العربية السعودية، وهذه لحظة من أجمل اللحظات في تاريخ
الجمعية واللي كتهتم كذلك على نقل المعرفة على المستوى الإقليمي الإفريقي، واليوم حنا كننتقلوا للدول العربية. فهني على تلقات حارة على هذه الاتفاقية والثقة من المملكة العربية السعودية في الخبرة المغربية. فهنيئا لكم سيد الرئيس على هذا التتويج ديال هذا المسار ديال جمعية أنوك. ما شاء الله ثقات المجلس، أعضاء المجلس الإداري وكنطلبوا حاليا من كل أعضاء المجلس الإداري باش ياخذوا صورة مع كذلك المتواجدين أو الفائزين من الكسابة، يتفضلوا باش يحضروا معنا في هذه اللحظة المشوقة التاريخية، هذه الصورة تذكارية جماعية غتبقى في تاريخ وفي خزانة كل من المؤسستين، الجمعية الوطنية لمربي الأغنام والماعز وشركة أميرال. شكرا لكم على الثقة للمجهودات المغربية، شكرا لكم على ثقتكم في الخبرة المغربية وفي تحسين ونقل المعرفة، خصوصا بالنسبة للتحسين الوراثي اللي كتفرض عليه وزارة الفلاحة والتنمية القروية والصيد البحري، واللي كتصر على التنفيذ. تتويج هذه اللحظة ديال الشراكة المتميزة بين المملكتين، السيد رئيس الجمعية الوطنية لمربي الأغنام والماعز غادي يوقع اتفاقية شراكة ما بينه وما بين شركة أميرال من المملكة العربية السعودية، وهذه لحظة من أجمل اللحظات في تاريخ الجمعية واللي كتهتم كذلك على نقل المعرفة على المستوى الإقليمي الإفريقي، واليوم حنا كننتقلوا للدول العربية. فهني على تلقات حارة على هذه الاتفاقية والثقة من المملكة العربية السعودية في الخبرة المغربية. فهنيئا لكم سيد الرئيس على هذا التتويج ديال هذا المسار ديال جمعية أنوك. ما شاء الله ثقات ألف مبروك نجاح المعرض وكذلك نجاح الشراكة بيننا وبينكم، وأحب أشكركم على إضافتكم للمعرض الجميل. شكرا جزيلا أبو خالد. الحقيقة احنا جد فرحانين بعدة مسائل، من بين نجاح المهرجان ونجاح الجمعية في تنظيم هذا المباراة، وفي نفس الوقت توقيع بروتوكول مع شركة أميرال. إن شاء الله سنكون عند الموعد في جميع الشراكات ونمشيو بعيد في مجال تربية الأغنام والماعز. الله يوفقكم، شكرا لكم. مرحبا بكم عند إخوانكم في المغرب. يعجز اللسان عن وصف المعرض ووصف كرمكم. أسبق وكرمكم أسبق من الله يسلمك، شكرا لك. وأتحفتوا هذا المحفل الكريم صراحة سعادة الرئيس، الجمعية الوطنية لمربي الأغنام والماعز أنوك. صراحة المحفل هذا والأعمال هذه تفوق التصور صراحة أبو خالد.